بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سوف نتعلم شيئا جميلا ورائعا. سوف نتعلم كيف نعيد الويندوز كيفما كان، سواء ويندوز 7 أو ويندوز 8 أو 8.1 أو 10 أو XP لمن يعمل بالXP. كيف نعيده بعد وقوع مشاكل، أو الويندوز لا يريد أن يشغل بعض البرامج، أو إلى غير ذلك من المشاكل التي تقع في السيستم. في هذا الفيديو سوف نتعلم كيف نرجعه إلى تاريخ أو إلى تاريخ ما قبل وقوع هذه المشاكل. سوف نعيده إلى تاريخ ما قبل وقوع هذه المشاكل. كيف ذلك؟ الطريقة بسيطة وسهلة جدا، الكل يستطيع فعلها أو عملها. ما عليك سوى اتباع هذه المراحل البسيطة. أولا نذهب إلى ديماري هنا، ثم نذهب إلى تولي بروغرام، ثم أكسسوار، ثم نبحث عن أوتي سيستم. هذه نضغط عليها هكذا، ثم في هذه الخيارات نبحث على ريستوراسيون دي سيستم. هذه ننتظر، سوف تنبثق هذه النافذة. نقوم بالضغط على سويفون هكذا. هنا في هذه المرحلة لم يعطيني أي نقطة لعمل ريستوراسيون. سأعود إلى الخلف، ثم أضغط على هذا الخيار Choisissez un autre point de restauration، ثم suivant. هنا نجد أن هذا الخيار مجرد خيار واحد. كيف أجد خيارات أخرى؟ أضغط على هذه الأيقونة Afficher d'autres points de restauration. ثم إن كان المشكل وقع مثلا في 1/2/2018 أو وقع في بعض الأيام أتذكرها مثلا 3 أيام يوما، سأقوم باستعادة السيستم إلى تاريخ ما قبل وقوع هذه المشاكل. مثلا أرجع إلى أسفل، ثم أختار مثلا شهر 1 هكذا، ثم أقوم بعمل سويفون. إذا ضغطت على سويفون سوف يعطيني رسالة فيها سوف يقوم الحاسوب بإعادة تشغيل النظام. سيأخذ وقت وجيز، ثم بعدها ينطفئ الجهاز ويشتغل مرة أخرى، ومبروك عليك الريستوراسيون. وهذا كل ما في الأمر، مسألة بسيطة وسهلة جدا، لا تحتاج إلى عناء. إن أعجبكم هذا الفيديو فلا تبخلوا علينا بزر لايك، ولمن لم يشترك بالقناة فليشترك وليدعمنا بلايك، وكذلك تعليق تحفيزي حتى نبحث عن شيء جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.